جهاز مال كابتشينو silver crest الماني مال باله، مستخدمات باوروبا، نسبه النظافة 98%، عبالك مستخدم مرة واحده. جهاز اصلي الماني، شركة silver crest، كلش حلو. استادي، الكابتشينو الصباحي ماله هنه بهذا الجهاز استادي. لا تقول لي قوري وما اعرف شنو كذا، لان مو بس القوري ما يفيد استادي، لان عندك خفق ايضا. دا تشوف هذا الجهاز مال خفق، هذا heater وخفق، يشتغل heater وخفق. جهاز الماني، شركة silver crest، الكابتشينو على اصول استادي، ويا كتالوج. يعني ما اعرف، هو جهاز يسوي كابتشينو. هذا الكتالوج متروس كتابات شنو ما ادري، ما جاي افتهم شنو الموضوع. المهم، هذا الباركود مالته تدخل عليه، اذا مو شركة المانية شركة silver crest لا تحجز. الجهاز اصلي، وسعره، سعر الجهاز، هاي شنو هاي؟ هاي الظاهر وضعيات ابو الرغوه والبدون رغوه والرغوه قليله والكذا. استاذي، الكابتشينو هنا، هنا الكابتشينو. هذا ال heater مالته اللي جوا، كامل مواصفات. هاي الكارتونه مالته، يجيكم بالكارتونه وكامل مواصفات. سعر القطعة 14,000 والتوصيل 3000 إلى جميع المحافظات. للحجز اكتب رقمك وعنوانك وثاني يوم توصل الطلبية. كلش حلو هذا الجهاز.